ما تعمليش تاني هو مش هيوصل. ما تضحش منك انا عشان اختلاف بس ده اللود ايه لا لا كان بيقول لك ماشي مشوار الصعب ماشي اطلع من غير في ورق هناك الناس عنده ورق الناس عنده ورق حد قلم حد عايز يمن السمراء قلم حد عايز ينام سمراء رجاله يا مصري يا حر على بلدك تسحب السمراء من اللوز ده جماعه عاملينه النوب المرأة اللي سمعتها خطأ مش مشكلة عندها ده ماشي يا عم صباحنا الرمز مش رايح ولا مش ثقة ان الثمارة تحت الثقة من ولادكم اللي بيخدموكم ولادكم اللي بيحموكم بيتخطفوا والنهارده مفيش خبر عنهم. بيجتمع الرئيس اللي مش رئيس بيجتمع محمد مرسي زعيم العصابه مع القائد العسكري مع وزير الدفاع علشان يراقبه علشان يقول له ما تفكرش وما تحاولش انك تقف في صف الشعب المصري. انت اتخطف منكم ولادكم ضباط وعساكر ولما تروح لورسي الشرعية انك انت تتصوري انك انت تتجوزي كده هم اتحبسوا زمان عندهم عندهم لما براسهم الناس عشان يهتفوا على التلفزيون ومفيش اي حد فيكم يتحرك. دي دولة لازم تقف دي دولة لازم تقف على رجليها لحد ما تعرف ولادها راحوا فين. الخطاط اللي مخطوفين في غزة اللي مخطوفين عند حماس اللي حماس خطفوهم احنا لازم نقف عشان نرجع ضباطنا. وهو امبارح يتخطف 7 عساكر شرطة وجيش من سينا والرئيس اللي مش رئيس قاعد مع وزير دفاعه يقول له ما تفكرش وما تحاولش تخالف الشعب المصري في انه يقرر مصيره بايده. انت بتستدين علينا. مين هيدفع 20 مليار لقطر وتركيا وغيرها من الدول اللي عايزه تشتريكم تشتري الشعب المصري وتستعبده؟ هو ده خطتهم انه يشترك زياده. ما شفناش على ايديهم غير كل تمكين للعصابه الدوليه. دي عصابه منها واحد حاكم محافظه كفر الشيخ المحافظ بتاع كفر الشيخ لما يجي يمكن العصابه الدوليه لعصابته وانه يعمل الاخوان المسلمين مديرين ادارات تعليميه وصحيه واخيرا يجيب رئيس مجلس المدينه ما يقدرش يمضي على ورقه الا لما يبقى قاعد جنبه حاجه بالجنه. ما يقدرش يمضي على ورقه الا لما الحليف يقول له احنا لسه مواقف وخدنا كل مواقفنا بالتدريج واحنا واعترفنا بالورقه والقلم على تمكين الاخوان من حكم البلاد ووقفنا كمان واعتصمنا واضربنا واغلقنا مؤسسات بتتأخون وبتتباع لصالح الاخوان. وشيكا ما ماتوش علشان يجي ناس ثانيه تستلف وتدين وتدي للشعب المصري. ماتوا عشان انا وانت نعيشوا بكرامتنا نعيشوا بعداله نلاقي الوظيفه زي ما ممنوحه لغيرك
ولا علشان توزع عيش ولا علشان توزع انابيب. لازم تكون مصر الاول. احنا كمصريين رافضين لحكم الاخوان ورافضين لهذا الطريقه. وقت وعطلته لازم يرحلوا. تنبيه لكل المواطنين اللي فيه حمله من الاخوان عشان يروح للسنه يقول له رمضان امبارح اللي يبدا في مقر معروف، في مقر الاحداث، في مقر التيار الشعبي، في اي مقر معروف. اسكندريه بيشاركوا معانا هنا في السوق. حافظ السوشيال من فوق. لو تكررت تتحاكم انت دلوقتي بتشارك بارادتك الذاتيه ولا ايه؟ ولا واحد من مصر حر يشارك لانه شاف قدام عينه ضربه بتتسرق، شاف قدام عينه انه مش نظام فاسد بيجي نظام فاسد، شايف ان في شباب بتتسجن من غير اي سبب، شايف ان في شخص بيقعد 10 سنين عشان يتحكم عليه عشان قصاص، وواحد تاني بيتحكم عليه في اسبوعين بسبب ان هو ضد الاخوان. الثوره بقى دلوقتي بقت السائر مع مصر ضد الاخوان، بدل ما ضد نظام فاسد بقى ضد الاخوان، بقى ضد ان البلد كلها تتشنع وتبقى زي تبقى شيعه، تبقى اخوان. عايزين نبقى مصريين، عايزين يبقى كل واحد ياخد حقه بالحق والقانون ياخد مجراه طبيعي. ما اشوفش قدام عيني انا شاب بيتسجن في اسبوع او في 10 ايام واقعد ساكت ان الدور هيجي عليا انا، هيجي على اخويا، هيجي على ابن عمي. مش معنى ان انا اسكت على ظلم ان الظلم مش هيجي لي، الظلم هيجي لي في يوم من الايام تاني. وبما اني كنت بكافح دوله تانيه فاسده، بكافح دوله فاسده في وسطنا، ماشيين حوالينا بيفسدوا بالدين، بيفسدوا بالاخلاق، بيعملوا اشياء هم متمكنين مع نفسهم فيها. قالوا مش هندعموا الضرب في سوريا، تاني يوم بيدعموا الضرب في سوريا. قالوا مش هنستخدموا الفوائد والربا، تاني يوم الربا. قالوا مش هشغلوا كبريهات، مدوها 3 سنين. ناس كل التناقض في الافعال، يقولوا شيء ويعملوا شيء اخر. تعمل انت ازاي على بلدك؟ تعمل ازاي في مشروع زي قناه الصوت بيتعمل وانت شايف شخص كذاب قدامك؟ ايه رايك في انجازات محمد مرسي؟ انا شايف اكثر انجاز ليه ما بيعرفش يكلمني. هو الراجل ما بيعرفش يتكلم مع المصريين، ببقى عايز اسمعه عشان يطمني بيخوفني بزياده، ببقى عايز اطمن ان واحد ماتت بيقلقها بزياده على دم ابنها، عايز يامن واحد ساعد بيدور على ناس ويدور على حاجه مفيش لا مصلحه ولا منفعه، بيهددوا بالحبس وبالسجن وبالزنزانه. شباب زي الفل في الزنزانه عشان ايه؟ عشان لا بياخدوا فلوس من الشمال ولا اليمين. كل قصتهم ان هم عايزين يدافعوا عن البلد، كل قصتهم انهم بيتسحلوا وبيتبهدلوا عشان البلد، عشان انا وانت وكلنا. شكرا لحضرتك. استاذ احمد، بيقولوا عليهم ان احنا بناخد فلوس مقابل الافعال دي، ترد عليهم تقول لهم مش جديد عليهم، هو نظام حسني مبارك بس بدأنا. يعني هو احنا اتقال علينا برضو قبل كده ان احنا بناخد تمويل من بره وتمويل من صربيا وفي ناس قالت من كرواتيا، فهم يا ريت لما يقولوا تمويل ينقوا بلد غنيه يعني او بلد معاها فلوس عشان تدينا تمويل، انما صربيا كلها شارعين على بعض. هو احنا متطوعين، احنا شباب كله خريج جامعات طلبه وكلنا متطوعين، ما بناخدش اجر بل بالعكس احنا بنصرف من جيبنا كمان. مش اكتر. طب النهارده في بان كويس وفعاليه كويسه ولا ايه رايك؟ احنا لسه شغالين من حوالي نص ساعه كده تقريبا، وفي اقبال كويس، كل يوم في اقبال اكتر من الاول الحمد لله. يمكن احنا علينا امبارح كمان عن اي يوم تاني من خلال ال6 ايام اللي فاتوا اللي احنا اشتغلنا فيه. شكرا لحضرتك يا استاذ احمد على كفاءتك في الفعاليه. انا في مرسي احد نشطاء في حمله التمرد، وليا الشرف ان انا اكون في حمله التمرد لان ده حمله شبابيه اللي بداها شباب والله ينويها باذن الله شباب. شكرا يا استاذ طلعت على مجهودك العظيم في حمله التمرد. شكرا. ماشي ابدا كده بقى. متعرف على حضرتك؟ لو تكرمت يا استاذ عبد الغني، ايه رايك في دور فعاليه تمرد حاليا؟ لا، هو الهدف من حركه التمرد ان احنا دخلنا دلوقتي في عام كامل من ثوره. كان الهدف من الثوره تغيير نظام، وهذا النظام كان نظام مستبد. واتضح بعد برامة الثوره ان هناك من طغى على الثوره وتولى قياده الدوله، وتخيلنا في يوم من الايام ان القياده تكون متغيره عن النظام السابق، واتضحت الصوره ان النظام الذي تم الاستيلاء على الصوره هو صوره طبق الاصل من النظام السابق. وبالتالي فان الشعب دائما في حركه ثوره، وان الثوره مستمره.
لأن الهدف من قيام ثورة 25 يناير كان هو العيش والحرية والكرامة الإنسانية والاستقلال الوطني. وجينا في النقطة الأخيرة الاستقلال الوطني بعد قيام الثورة، لاحظنا أن هناك استبداد في كافة وسائل الدولة، سواء كان على القضاء، سواء كان على النواحي التشريعية، سواء كان بالنسبة أصل الثوار الذين تم احتجازهم في هذه اللحظة عشرات. الثورة قامت واستشهد فيها حوالي 3000 من المصريين. ونعرف من الذي قتل هؤلاء الشباب، من الذي أدى إلى استشهاد هؤلاء الشباب. الثورة قامت من أجل الحرية، ونجد نوع من الحرية، فنجد مطاردة لكل الذين قاموا أساسا بالثورة. الثورة قامت من أجل استقلال وطني، فاحنا بنلاحظ الآن أن هناك اتجاه إلى تقسيم الدولة إلى ما يسمى بالأقاليم، وكلمة أقليم جغرافيا هي تعني التقسيم، كما حدث هذا التقسيم في يوغوسلافيا عندما قامت في منطقة البوسنة والهرسك وتقسمت يوغوسلافيا إلى عدد من الدول. نفس الشيء حدث في السودان، فتحولت السودان إلى مجموعة من الأقاليم، تحول جزء منها في الجنوب السودان وتحول إلى دولة. هناك إبن تتحول إلى دولة، هناك منطقة دارفور إقليم يتحول إلى دولة. فالاتجاه القائم والنظام السائد الحال تحاول مصر إلى تقسيم المنطقة إلى أقاليم، يأتي في مقدمتهم اللي هو أقليم سيناء. سيناء هي الجزء الأساسي للجبهة الشرقية لمصر، وبالتالي تقسيم سيناء معناها هذه المنطقة تحاول أن النظام الحالي تحويلها إلى إقليم، يضم إليه موضوع ما يسمى بأقليم غزة. ونجد أن السياسة المصرية بتقوم أساسا على عملية التقسيم. هناك ما يسمى بإقليم غزة، الرئيس تحدث عن إقليم غزة ولم يتحدث على فلسطين، لم يتحدث على جيروسلام اللي هي القدس. وبالتالي هناك اتجاه إلى أن المنطقة الشرقية لسيناء تتحول إلى جزء خاص بالدولة ما يسموه بالدولة الغزاوية. نحن في حالة تمرد وفي حالة ثورة إلى أن يكون هناك القرار المصري قرارا مستقلا قائم على استقلال الدولة. شكرا. شكرا لحضرتك يا استاذ عبد العليم. انت متعرف بك خالد احمد. انت شفت عليك النهارده في حملة تمرد بسوق، اخبارها ايه قدام عينك؟ وهل في اقبال عليها ولا ايه؟ الحمد لله في اقبال كتير جدا على مستوى مش المدينه بس، على مستوى المدينه والاقاليم. يعني احنا بنشوف دلوقتي كان عندنا ناس من جميع الاقاليم بيطلبوا ورق من الاخوه اللي بيوزعوا الورق، بيقولوا ينزلوا عندنا صنهور، ينزلوا شباب، ينزلوا قليل، ينزلوا المراكب دي كلها. يعني في اقبال فوق ما نتصور. ما كناش نتصور. يعني هم دلوقتي بيتكلموا على 15 مليون، انا اتحدى ان احنا هنعدي 70 مليون اذا ما كانش 75 مليون على مستوى الجمهوريه. يعني بالعدد الكبير ده صعبة جدا. مفيش حاجه اولا سيدي فاضل صعبه، لان كل من هو سنه معدي 18 سنه ده يحق له من الاستمارة، ان يحق له التصويت في اي صندوق انتخابي. تمام؟ لو حسبنا دلوقتي ان كل من هو معدي 18 سنه مع كل من هو عنده احباط وغل من السلطه الحاكمه اللي هي تمثل الاخوان، تمام، هنلاقي لا اكتر من اللي انا بقوله ده، متوقع اكتر من اللي انا بقوله ده. وحضرتك بتشوف واسال اي حد في الشارع ماشي، كبير صغير شاب، كله بقهور من الحزب الحاكم ومن الاخوان، وكله ضدهم. ده الموجود حاليا. شكرا لحضرتك. شكرا. تعرف باسم حضرتك؟ صفحة 7. تكرمنا يا استاذ مصطفى، ايه رايك في حملة التمرد النهارده؟ ونتعرف بحضرتك، انا اعرف ان حضرتك في التيار الشعبي، فانا عايز اتعرف بحضرتك بتفاصيل اكتر. يعني حركة التمرد دي حركة شعبية، واحدة من مظاهر النضال الشعبي، شعبي مصر، ضد الهجمة التتارية اللي اتعرض لها على ايد جماعة الاخوان المجرمين اللي سرقوا حلم المصريين في ثورة نبيلة وشريفة وطاهرة. ثورة رفعت شعارات انسانية وراقية وعفوية وعبقرية في نفس الوقت. العيش والحرية والعدالة الاجتماعية والكرامة الانسانية هي ابسط احلام البشر في اي مكان. رفعت الثورة المصرية اللي دول الاخوان سرقوها بالليل واستخدموا نظرية المؤامرة في الوصول الى سدة الحكم في مصر، ويا ريتهم وصلوا لسدة الحكم في مصر علشان يحققوا الحد الادنى من احلام المصريين في ثورتهم. لكن للاسف الشديد من اول يوم اعلن محمد مرسي انه بينحاز الحاج كامل لاهله وعشيرته،
الراجل وعد المصريين بوعود لم يفي بأي وعد فيها أبسطها وأقلها، شأن وعد 100 يوم بحل الخمس ملفات العاجلة، وعلى رأسها ملف الأمن الذي لم يحل حتى اليوم. المصريين ما شافوش بعد الثورة أي تطور للأفضل ولا الأحسن، أسعارهم زادت، حياتهم زادت صعوبة وزادت سوء، زاد بيهم الإحساس باليأس بالإحباط بفقدان الأمل بغلق كل منافذ النور. الإخوان يا جماعة تاريخنا كله دموي وإرهابي ضد النور وضد التقدم وضد التطور، هم دول جماعة الإخوان. عشان كده الغضب الشعبي والرفض الشعبي من لدى المصريين بيزداد يوم عن يوم، بياخد أشكال مختلفة وأشكال متطورة. آخرها كان حملة التمرد اللي شايفينها وعايشينها دلوقتي مع المصريين في الشوارع وفي الحواري وفي الأزقة في المناطق الشعبية، وبين كل مختلف الفئات المصريين العمرية والاجتماعية والسنية والطبقية والفئوية. كل المصريين باختلافهم بيعلنوا بشكل واضح وقاطع وسريع انهم رافضين لحكم الإخوان جماعة وتنظيما. واحنا بنقول في كل وقت ان اللي بيننا وبين الاخوان مش خلاف في السياسه، لكنه خلاف على الولاء للوطن، لانهم بيعلنوا قولا وفعلا، والمنتج النهائي ليهم بيقولوا ان هم لا ولاء لهم لمصر، لا خلاق لهم ولا عهد لهم ولا دين لهم، ووجودهم في حكم مصر خطر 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 على المصريين في الحال وفي المستقبل، وانه كل يوم بيعدي على المصريين وحكم الاخوان موجود في مصر بيأخرنا، بيزداد بمصر تخلف وتقهقر، بيعمق دولة الجهل والفقر والمرض. طب لو تكرمت ممكن اعرف منك دور الحملة في قرى دسوق؟ الحقيقة حملة التمرد بيشارك فيها كل القوى الوطنية بلا تمييز، وفي قلبها التيار الشعبي. احنا قدرنا نوصل لمعظم القرى على مستوى مركز دسوق، النطاق الجغرافي اللي احنا شغالين فيه، شغالين في قرى التفاح كلها، في شباب من شباب التيار الشعبي بيجون الشوارع وبيدخل البيوت وبيتهافت عليهم المصريين برغبة وبتلقائية في التوقيع على استمرار التمرد. احنا اذا كانت الحملة المركزية مستهدفة 15 مليون توقيع، احنا بنتوقع ان الامر يتجاوز ال 25 وربما يصل الى 30 مليون مصري يوقع على استمارة تمرد لاسقاط حكم محمد مرسي اللي هو حكم المرشد اللي هو حكم جماعة الاخوان المجرمين. السؤال الاخير، ممكن نعرف عدد التوكيلات في السوق وقراها وصل دلوقتي لقد ايه تقريبا؟ والله هو نظرا لانه عملية الرصد والجمع يعني ما بتتمش بشكل تلقائي، لكن احنا نقدر نقول ان احنا وصلنا تقريبا في مدينة مركز السوق دلوقتي لما يقرب من 20,000 توقيع. شكرا جدا لحضرتك يا استاذ مصطفى، متشكرين جدا. استاذ ابراهيم رئيس التيار الشعبي، لو تكرمت عايزين نتشارك سويا فيما بيننا ونستند جماهير واهالي دسوق لكي نكافح النظام الحالي من فساد وظلم واستبداد. فايه رأي حضرتك ان احنا نتواصل ونتشارك سويا لكي نحقق انجاز عظيم لمصلحة الشعب المصري كله؟ بسم الله الرحمن الرحيم. والله بدأ ان كل الحركات والقوى الحزبية والوطنية والجمعيات وكل دماء الشعب للتواصل في حملة التمرد والتواصل مع بعضهم بعض حتى نسقط هذا النظام الفاشل المستبد. أنا بعتبر حركة التمرد دي حركة سياسية نضالية تمردية تفاعلية شعبية لإسقاط هذا النظام. هذا النظام اتخذ ضرورة السياسية والاقتصادية، نجح بس في تمزق البلد وفشل في كل شيء. يعني كل يوم بيبان سوء إدارة البلاد من أسوأ لأسوأ. أعتقد إن فعالية التمرد في الشارع يعني كل يوم بتحقق المطلوب منها وأكثر. يعني الناس كل يوم بتتفاعل وتتجاوب مع الفعالية على مستوى الجمهورية. يعني في خلال 10-12 يوم 8 مليون ونص، المستهدف منها مطلوب 15 مليون، أنا أتوقع أنها تزيد عن 35 مليون. لأن احنا الكتلة التصويتية بتاعتنا لا تقل عن 55 مليون.
فانا اتوقع ان هي تنفيذها هتتم، لكن المطلوب من جموع الشعب مش توقيع استمرار بس، تبقى الناس تنزل تدافع عن استمراراتها يوم 30/6 ده اليوم المهم، لان الاستمرارات دي كلها المفروض ان محمد مرسي يواجه فيها ويحترم